calculer b égale 4,5 moins 18,1 plus 0,25 plus 9 moins 1,9. alors نديرو b تحت من b égale تحت من égale. كنلاحظ بان هنايا عندي عدد صغير ناقص عدد كبير. عندي اول عمليه شناهي هي لا soustraction. très bien. la soustraction اش كندير لها؟ كنحولها vers l'addition. très bien. كيفاش نحولوها؟ كنشدو العدد الاول نحطوه كما هو، لا سوستراكسيون كتولي اديسيون، والعدد الثاني اللي هو 18.1 كنعوضوه بلوبوزي ديالو، يعني المقابل ديالو اللي هو موان 18.1 بلس، وباقي الاعداد نوضعهم كما هما. très bien. موان 1,9. très bien. الوغ ندير بي توجور بي تحت من بي ايكال تحت من ايكال. شنو عندي هنايا؟ اول اوبيراسيون عندي هنا هي لاديسيون ديال دو نومبر افيك دو سين كونترير. اش كتقول لي القاعده؟ كتقول لي الا كانوا عندي دو نومبر افيك دو سين كونترير وعندي لاديسيون كنقلب على العدد اللي عنده اكبر مسافه. شكون هو العدد اللي عنده اكبر مسافه؟ هو موان 18.1. كنحط السين ديالو هنا، ومن بعد كندير لا ديفيرونس ديال لي دو ديستانس، كندير فرق المسافتين، يعني المسافه الكبيره اللي هي 18.1 نقص منها المسافه الصغيره اللي هي 4,5. 1 moins 5 ميمكنش، دونك 11 moins 5 ça fait 6. je peux descendre هاد 1 اللي كاين هنا تولي عندي 5 هنا. دونك 18 moins 5 ça fait combien? ça fait 13 sans oublier la virgule. donc نكتب 13,6 هي moins 13,6. وباقي الأعداد نكتبهم كيف هما. دونك 25 بلس 9 موان 1 ولا موان 1,9. très bien. الوغ بي تحت من بي إيكال تحت من إيكال. العملية الأخرى شناهي؟ هي لاديسيون. اشنو عندي هنا؟ لاديسيون ديال دو نومبر افيك دو سين كونترير. نقلب على أكبر مسافة. شكون هو العدد اللي عنده أكبر مسافة؟ هو هذا العدد اللي هو موان 13,6. نحط ليه السين ديالو. جو في توجور لاديسيون ولا لا سوستراكسيون باردون، لا سوستراكسيون ديال لي دو ديستانس. نشد ديستانس كبيرة نقص منها لا ديستانس صغيرة اللي هي 0,25. نزيد واحد الصفر هنا. دونك 0 moins 5 ميمكنش، دونك 10 moins 5 ça fait 5. نهبط هاد الواحد هنا تولي 6 ناقص 3 ça fait 3. ندير الفيرغول. alors 13 moins 0 ça fait 13. ونحط هنا 13,35. اش غندير لباقي العددين؟ نعاود نحطهم، نعاود نكتبهم sans problème منساش. très bien. هادي لا ميثود ديالي. نمشي تاني، عندي العملية اللي عندي شكون هي لاديسيون. très bien. هي لاديسيون. الوغ شنو عندي؟ الا كانت عندي لاديسيون ديال دو نومبر عندهم دو سين كونترير، نقلب تاني على اكبر مسافة. توجور هاد موان 13,35 هي اللي عندها اكبر مسافة، نحط لها السين ديالها. جو في لا ديفيرونس ديال لي دو ديستانس، c'est-à-dire نشد لا ديستانس لا بلو غروند ونقص منها لا بلو بوتيت. très bien. 9 غتولي 9,00. donc 5 moins 0 ça fait 5. 3 moins 0 ça fait 3. la virgule. 13 moins 9 ça fait 4. ونكتب هنا 4,35 moins 1,9. اشنو عندي هنايا؟ عندي لا سوستراكسيون. اش قلنا لا سوستراكسيون كنديرو ليها؟ كنحولوها vers l'addition. دونك لا بغينا نحولها vers l'addition كنشدو العدد الاول نحطوه كما هو، داكور، ونديرو لا سوستراكسيون كتولي اديسيون، والعدد الثاني كنحولوه لوبوزي ديالو. اش ولا عندي هنايا؟ ولات عندي لاديسيون ديال دو نومبر افيك دو سين كومان ولا ميم سين. بي تحت من بي ايكال تحت من ايكال. اش كنقولوا الا كان عندي لاديسيون ديال دو نومبر عندهم ميم سين؟ لا الصوم ديالهم هو واحد العدد اللي عنده ميم سين كومان. ها هي
négatif. Ou la distance ديال la somme ديالهم شنو هي l'addition la somme ديال les deux distances. Très bien. On dit 5 plus 0,5, 3 plus 9 ça fait 12. Je pose un là sans oublier la virgule. On dit 6. On a 6,5. La somme est à moins 6,25.